سلام اختي مريضه الكحه. انتي الدراري الكبار الصغار، هاد الوصفه اللي غتهنيك من الكحه، وهاد الوصفه ديال جدودنا القدام. ماشي غير الكحه، الناس اللي عندهم دائما القبض، اللي مسارناتهم مرض كنعرفوا مع البرد وداكشي بنادم كيلبس كيحط لي غاز ديما في الكريشه. ديري هاد الوصفه تفكريني غتحيد لك الكحه من اول استعمال. خدي حبيبتي الشريحه، غسليها مزيان، نقيها، بغيتي تقطعيها قطعي، انا هنا قطعتها، بغيتي تخليها انت خليها، وما تنسيش تغطيها بحال هكا ملي تكون طيب، اولا غطيها بالغلاقه ديال الكسكس اللي عندك. خدي اختي شريحه قطعيها وديري معاها شويه ديال الزنجلان، شويه ديال حب رشاد، شويه ديال السانوج، تومه تكون شويه قد الشريحه قد الثومه. مثلا درت 10 الحبات ديال الشريحه ندير 10 الحبات ديال الثومه. والناس ديال الطونسيون ما كنصحهمش، اللي كيطلع لهم بزاف اما لي شويه ماشي مشكل. الناس ديال الطونسيون ما كنصحهمش بهذه الوصفه لانها سخونه بزاف. خليهم اختي حتى زعما يتبخروا مزيان، تحسي بهم طابو. غتاخديهم غديريهم في واحد القريعه، تزيدي عليهم زيت العود بعد ما تدفيه شويه. زيت العود يكون نيت زوين، وديري حبه ديال وديري معلقه ديال العسل الحر اذا كان عندك، ما كانش عندك بلاش. وخليهم في القرعه يباتوا ليله كامله. والغد اللي خديها حبيبتي على الريق، معلقه في الصباح ومعلقه ملي تبغي تنعسي. الكحه من اول استعمال وردي عليه الخبار ما غاديش تبقاي تحسي بها ان شاء الله. وبالشفاء لينا ولوليداتنا ووليداتكم جميع المسلمين. ملي نكمل الوصفه غادي نخليها لكم عاوتاني. يلا بسلامه عليكم.